الاحتواء تعود من جديد عن طريق الحكم إبراهيم نور الدين، ويبدو أن الزمالك لا يعرف طريق الفوز إلا عن طريق الحكام، وهذا ما أثبته حكم مباراة نادي الزمالك ونادي سموحة في الدوري المصري إبراهيم نور الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين والمتابعين من كل مكان، معكم محمد المصري من برنامج استاد المصري. حلقة اليوم هتكون حلقة مليئة بالأحداث المثيرة والكثيرة، ولكن فضلا وليس أمرا. قبل بداية الحلقة ما تنساش تعمل لايك وتسجل اشتراكك بالقناة لو أنت مش مشترك، وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. لينك الفيسبوك عندك فوق الكومنت، تقدر تعمل اد وفولو. صلي على رسول الله عليه أفضل الصلاة وأزكى السلام. بسم الله الرحمن الرحيم. بداية كده وقبل أي حاجة، نادي الزمالك في آخر تقدر تقول 8 مباريات أو 9 مباريات ما كانش بيكسب نهائي، يا بيتعادل وده كان بيحصل قليل، يا إما بيخسر. ولكن عشان الغضب الجماهيري، عشان ما يبقاش فيه تنحي لرئيس النادي ومجلس الإدارة، علشان النادي ما يصارعش على الهبوط بداية من الدور الثاني، كان لازم يكون فيه تدخل من الدولة. أيوة زي ما بقولك كان لازم يكون فيه تدخل من الدولة، بمعنى إن السياسة لما بتتدخل في الكورة العملية بتبقى بايخة قوي، يعني بصراحة بتبقى العملية زي ما بتقول كده متطبخة. وزي ما شفنا في أول 20 ثانية إبراهيم نور الدين بيتغاضى عن ضربة جزاء رسمية، بل الفار كمان لما جه يوريها له على الشاشة جابوا له الصورة أبيض وأسود. أنت متخيل ضربة الجزاء بتيجي يعني الرؤية تبقى كده، يعني اللي عايزة واحد يعني عينيه تكون مفنجلة كده عشان يقدر يشوفها، واحنا طبعا كلنا شفناها، ولكن الحكم قال الكرة ما فيهاش حاجة، العب. ضربة جزاء في أول 20 ثانية، هدف كان ممكن يتسجل، كان ممكن يغير مجرى مباراة بالكامل. مش كده وبس، ده كمان الكرة جاية في دماغ لاعب سموحة وحسبها ضربة جزاء. انت متخيل كل ده بيحصل في ماتش واحد، مما أدى إلى أن قام الاتحاد المصري بإيقاف إبراهيم نور الدين إلى أجل غير مسمى. ولكن إلى متى سيستمر التحكيم في المجاملات لنادي بعينه وهو نادي الزمالك منذ موسمين سابقين وحتى الآن؟ هل هو يعني ما ينفعش فريق كبير يا جماعة مثلا يهبط؟ هل عيب مثلا نادي كبير ليه شعبية وليه جماهيرية وليه قاعدة كبيرة، ايه المشكلة اما يهبط ما بيأديش؟ ليه اسرق مجهود فريق واديه لفريق تاني؟ ليه اكسب فريق تاني بطريقة غير شرعية؟ كل العوامل دي بتؤدي ان الواحد ما يبقاش عنده شغف كروي او حتى في التشجيع. وليس ايضا هذه هي الكمالة. كان في توجيهات من رئيس نادي الزمالك مرتضى منصور بتهديد شديد اللهجة لجمهور الزمالك اللي يحضر المباراة. سيبك بقى من الانتماء وحطه على جنب، انا دلوقتي رايح اتفرج على مباراة زي اي مشجع عادي. ليه اتأذي؟ ليه اتضرب؟ ليه اتشتم؟ ليه اتهان؟ ليه اتحبس؟ ليه اتقتل؟ كل ده ليه؟ انا رايح بشجع 11 لاعب هيلعبوا في ارضية الملعب لمدة ساعة ونص. هل بعمل لفظ خارج؟ هل بقول لفظ خارج؟ هل بعمل يعني حركة إيحائية؟ هل بضرب حد؟ بأذي حد؟ يعني بظلم حد؟ أنا واحد مسالم بتفتش مرة واثنين وثلاثة وأربعة وخمسة، وكل اللي راحوا ماتشات عارفين الكلام ده. إيه المشكلة بقى بتاعتي إن أنا رايح أشجع؟ أنا ماشي، أنا معاك إن الجمهور بيهاجم أيا كان جمهور مين، مجلس الإدارة بيهاجم لاعب، أنت مالكش إنك تشتم حد بصراحة مهما كان مستوى الفريق أو مهما كان مستوى اللاعب. شجع فقط، خليك في ظهر فريقك فقط، سواء اهلي زمالك اسماعيلي ايا كان. لا تشتم حد ولا تقل ادبك على حد، ملوش لازمه التعصب الكروي، والله العظيم 3 ماليه لازمه. ولكن اللي بيشجعوا دلوقتي واكتر اللي بيروحوا المباريات لسه شباب ما عندهمش النضج الكفايه، 20 21 سنه. وده اللي لاحظته في اخر المباريات اللي رحتها للنادي الاهلي، بان اكتر المشجعين هم فئه من الشباب الصغيره اللي لسه ما عندهمش نضج كروي. فعشان كده بقول العصبية الزيادة اللي هتخسرك صحتك، هتخسرك بيتك، هتخسرك أهلك، هتخسرك مستقبلك، بلاها. روح شجع الفريق، كسب فريق خسر هو بيلعبه وكل واحد بيعمل اللي عليه. ولكن خلينا نرجع لموضوعنا. ده كان ملخص اللي حصل في مباراة الزمالك مع نادي سموحة اللي انتهت بنتيجة 3-1 لصالح نادي الزمالك. نيجي كمان لأخبار النادي الأهلي، بأن تم إرسال دعوة من قبل الاتحاد الأفريقي عشان النادي الاهلي يشارك في دوري السوبر الافريقي، وجه كمان دعوة من بطولة دوري ابطال العرب اللي هتتلعب
في الموسم ده، ولكن مارسيل كولر يعني هو هيفاضل ما بين واحدة من الاتنين، وبنسبة كبيرة جدا هتكون دوري السوبر الأفريقي، لأن النادي الأهلي عنده ارتباطات كبيرة جدا، عنده بطولة الدوري، عنده بطولة الكاس، عنده لسه دوري أبطال أفريقيا، هيلعب كمان دوري السوبر الأفريقي. فأعتقد بطولة كأس العرب أو دوري أبطال العرب أي نعم فلوسها كتير، بس ضغط المباريات والتلاحم مش هيبقى فيه وقت أساسا للنادي الأهلي إنه يلعب كم المباريات دي بالفريق اللي بيلعب بيبقى، عشان بقى الاجهادات وعشان الاصابات وعشان السفر وعشان المشقه. ما كل دي يا جماعه عوامل بتؤدي بان اللاعب مهما كانت الحاله البدنيه بتاعته بتقل، وده هيرجع بالسلب على الفريق. فعلى مارسيل كولر واعتقد بنسبه كبيره هيختار بطوله دوري السوبر الافريقي. ومن جديد مارسيل كولر يقرر التجديد لكل من ايمن اشرف، محمود متولي، ياسر ابراهيم، رامي ربيعه، حسين الشحات، ومحمد هاني. محمد هاني اللي عمل اداء جيد في كاس العالم للانديه، ولكن انا لسه عندي استثناء عليه، انه بيقدم مباراه او مباراتين كبار وبيجي بقيه السيزون مفيش. انا اتمنى من كل قلبي ان محمد هاني يكمل في بقيه السيزون وبقيه المواسم اللي جايه على نفس النهج وعلى نفس المستوى. نيجي كمان لاعتذار كابتن محمد شريف، اللي بعد ما ضيع فرصة مؤكدة بنسبة 1000% في لقاء نادي فلامينجو البرازيلي اللي كانت ممكن تنهي المباراة إكلينيكيا، خصوصا إنك تلعب ب10 لعيبة، طلع اعتذر على الصفحة بتاعته وقال أنا بعتذر لكل الناس، أنا ما كنتش أقصد إن محدش يعرف حالتي، وبوعدكم بالأحسن الفترة اللي جاية. طيب في كمان يعني الأخطاء الفردية اللي حصلت في مباراة فلامينجو هي اللي خلت النادي الأهلي يظهر بالمستوى الهزلي ده. ضربة جزاء اللي اتحسبت الأولى على النادي الأهلي لعلي معلول، كمان الهدف الثاني اللي جه خطأ قاتل من محمد الشناوي اللي ما كانش حد مشترك معاه، طلع ومسك الكورة ووقعت منه عشان يحطها اللاعب المهاجم بيدرو مهاجم نادي فلامينجو البرازيلي في المرمى، كرة تيجي في ايد محمد هاني اللي كان نازل كبديل وتتحسب ضربة جزاء، اسيست من اليو ديانج البيدرو الثاني عشان يحط الهدف الرابع، بعد ما كان النادي الاهلي مقدم اداء استثنائي طوال البطولة. ولكن سبحان الله يبقى النادي الاهلي بيقدم اداء قوي ويدخل فيه 8 اهداف في مباراتين، فده بصراحة ريكورد كبير جدا لفريق كبير بحجم وقيمة النادي الاهلي. طيب نتكلم الاول عن حراسة المرمى ولا عن المهاجمين؟ خلينا ابدأها بحراسة المرمى الاول. فاكرين عصام الحضري في ماتش شبيبة القبائل في دوري الابطال 2005؟ المباراة دي كانت هنا في القاهرة وكانت انتهت بالتعادل الايجابي 2-2. وقتها كان عصام الحضري يعني ما كانش ليه منافس يعني عموما في مصر، مش هقول في النادي الاهلي بس، ولكن بدأ يقدم اداء هزلي، بدأ بلغة الكرة كده يتكبر ويتعالى على الكرة، مما ادى الى خطئين قاتلين اهدى بهم التعادل لنادي اتحاد العاصمة الجزائري ولسه شبيبة القبائل، المباراة اللي انتهت بنتيجة 2-2. طيب ايه اللي حصل في الوقت ده؟ جه مانويل جوزيه، كان عصام الحضري كابتن النادي الاهلي وقتها، سحب منه شرط القيادة، دي كانت اول حاجة حصلت. تاني حاجة جاب له منافس كبير زي كابتن نادر السيد، اشتراه مانويل جوزيه من نادي الزمالك وكان جايبه لعصام الحضري، ليس لقلة مستوى عصام او التشكيك في قدراته، بل عشان يفوق عصام الحضري انا جبت حارس يعني متقارب لمستواك، وانك في حال انك هتلعب بطريقة هزلية هتلعب بتكاسل مكانك هيكون على الدكة. طبعا شفنا التحول الرهيب اللي حصل لعصام الحضري في البطولة دي من ساعة ما جه كابتن نادر السيد، التحول اللي حصل جامد علشان يبدأ عصام الحضري يبني أسطورته ويبني تاريخه منذ قدوم نادر السيد. فعلى مارسيل كولر ان هو يلاقي يا اما بديل لمحمد الشناوي، يا اما يحاول يدور على حارس ويكون شاب، مش هقول حارس كبير في السن، حارس يكون شاب مش شرط من الدوري المصري، من اي دوري تاني، علشان يقدر يهدد محمد الشناوي اللي في الموسم الاخير بيقدم اداء هزلي بصراحه، يقدم لك مباراه ومباراتين كويسين وبقيه المباريات بيدخل في النادي الاهلي اهداف يعني ما تدخلش في حارس مرمى خماسي. نيجي لاخر حاجه معانا وهي المهاجم. انا مش طالع ادافع عن محمد شريف او عن مهاجم بعينه، ولكن اللي انا عايز اقوله ان محمد شريف في بدايته اساسا كان بادئ
كباك ليفت. دي معلومة طبعا محدش يعرفها إلا القليل جدا. طيب فيما بعد اتطور محمد شريف وبدأ يلعب كوينج، كجناح ناحية اليمين. ومن ثم بعد ما كان في إنبي طوروا كابتن حلمي طولان ولعبه مهاجم. إذا محمد شريف ليس بالمهاجم الصريح. طبعا احنا شفنا محمد شريف هو بيجيد التسديد بكلتا القدمين، ولكن واحد على واحد ما بيعرفش يعدي، ما عندوش المهارة. ضربات الرأس أساسا مش موجودة، أكتر الفرص السهلة بيضيعها. ده غير الحالة النفسية بتاعته اللي بقالها فترة كبيرة جدا مخلياه بعيد عن مستواه. طيب علشان تقدر تجيب مهاجم لازم يمتاز بالمواصفات اللي هقولها دلوقتي. رقم واحد وهي أول حاجة لازم يكون متوفرة في المهاجم اللي هيكون موجود بإذن الله في النادي الأهلي. أول حاجة لازم تكون موجودة في المهاجم أولا ضربات الرأس. لازم يكون بيتقن ضربات الرأس وبحرفية شديدة. مش موضوع إن الكرة تجيلي أضربها وزي ما تيجي لأ. أنت علشان يكون عندك مهاجم متكامل أول حاجة طبعا ضربات الرأس، يكون بيلعب بكلتا القدمين اليمنى واليسرى. مش كده وبس، كمان يكون يمتاز بالتسديد بالضربات الحرة. المهاجم الصح اللي يعرف يخلق لك مساحات، اللي يعرف يستغل أنصاف الفرص بل ربع الفرص مش أنصافها كمان. المهاجم الجريء اللي يعرف يخطف الكورة من ما بين مدافع واتنين، اللي يعرف يوجه الكورة، اللي يكون عنده هدوء شديد واتزان كامل، يكون جوه البوكس خطير جدا، يقدر يسجل لك من أي هجمة تجيلك. زي ما قلت اتقان لضربات الرأس، يقدر يخلق لك مساحات للقادمون من الخلف، بيشوط بكلتا القدمين. مش كده بس، بيقدر كمان يعمل ار2 سواء برجليه اليمين او رجليه الشمال. ويمتاز ايضا بالتسديد الضربات الثابته، مش ركلات الجزاء فقط، يعني زي الفاولات اللي من بره منطقه ال 18. فاكرين كل المواصفات دي كانت موجوده في مين؟ من 6 أو 7 سنين كان مهاجم واحد وهو الكابتن عماد متعب. وبكده بكون وصلت لنهاية الحلقة. لو عجبتك ما تنساش تعمل لايك وتسجل اشتراكك بالقناة لو انت مش مشترك، وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. لينك الفيسبوك عندك فوق الكومنت، تقدر تعمل اد او فولو. اشكركم والسلام عليكم والى اللقاء في حلقة غد ان شاء الله. ولا تنسوا الدعم، كل الدعم بل كامل الدعم لنادينا المفضل نادي القرن، النادي الاهلي.